اسمي محمد أبو حسن، كنت بلبنان ل 82، من 82 اجيت لهون على تركيا. ويسعد لي صباحكم كل أهل العرب، كل إخواننا، إن كان فلسطين ولا سوريا ولا أردن ولا لبنان ولا مصر، كل عرب الدول العربية نسلم عليهم واحد واحد. أهلا وسهلا بيك وبيهم. صباح الخير أهلي أقاربي، صباح الخير كل الناس، كل الحضور، صباح الخير لكل الفلسطينيين، أهل غزة وأهل فلسطين جميعا. صباح الخير لكل أهل العرب وكل أهلي وكل خلاني، صباح الخير لكم أعزائي المشاهدين. صباح الخير سوريا، صباح الخير أردن، صباح الخير لبنان، صباح الخير فلسطين، صباح الخير لكل الأمة العربية. شو بتتمني؟ بتمنى الأمان والسلام، بتمنى الخير لجميع الأمة الإسلامية. صباح الخير تركيا، صباح الخير فلسطين، صباح الخير العراق. صباح الخير فلسطين، صباح الخير تركيا، طمني عنك. صباح الخير، تحية خاصة إلى العراق وفلسطين، أهلا وسهلا فيكم.